يو الخوت، السلام عليكم. اليوم فيديو جديد. اليوم شفت واحد الفيديو الخوتي، شنقول لكم، قديم جديد. المهم انا لقيتو ضرني خاطري. قبل ما نلوح لكم الفيديو ونرياكتو على الفيديو، بغيتكم ديروا واحد ال like، abonner، commentaire، سوا زوينة سوا خايبه، المهم commentaire تبقى في la chaîne. المهم الخوت، واحد الفيديو شفتو ديال واحد السيد خدام في الفلاحه، بين مغربي ماشي جزائري ماشي تونسي، مغربي خدام في الفلاحة عند شي صبليونيين، عائلة صبليونيه، راجل ومرتو، وطريقه كيفاش العبودية اللي داير تما. ما عرفناش المغاربة في اوروبا واش كلهم بحال هكا. طبيعة الحال ماشي كاملين، ولكن صراحة فيديو غنشوف، خليكم معاه، غيضركم خاطركم. يعني فيديو لا تعليق صراحه، يعني كيطيح بالمغربي وكيطيح بينا وكيطيح بزاف، كيطيح براسو ويطيح بعائلته ويطيح بصحابو. يعني واحد الفيديو قمة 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 العبوديه. غنخليكم مع هذا الفيديو ومن بعد غنتلاقاو. Yo, como tengo a mi cuadrilla, lo que yo quiera es lo que hace. Mira. Churi. Cásate. Cásate. Quieto. Tranquilo. Llévate arriba. Come fresa. Vamos al carro. ¡Ay! Rápido. ¡Hala! يو الخوت، كما شفتوا في الفيديو، الله الا حشومه بالله وعار، حشومه وعار بلا متيبيع راسو بهاد الطريقة. وتبارك الله بين عليه صحيح وخدام بدراعو، ولكن باش تدير في الطريقة ديال تا كلب اصاحبي. والله الا الفيديو وحق الرب الاله تا ماشي زعما كنمثل عليكم ولا كندير فيها زعما ولا تاثرت، والله ما عجبني داك الفيديو بالله. وباش تعرف هذوك الصبليون تا هما فيهم شي واحد صحاب العبودية، تا هما الصبليونيين فيهم العنصريين، واخا هذوك الشرفة في شكل تحترمهم، نصارى كنحترمهم، ولكن من خلال ملي صور هاد الصبليوني مع مرشو اللي صوروا هاد السيد هذا، هادي يبين لك الاخلاق ديال هاد اللي تيصور بعدا كيفاش هو داير. هو بان بعدا بانه عاجبو ديك العبودية، وبين يعني كاين شي كتدخل واحد القضية ديال عربي مسلم انا نصراني غادي نستعبدك. كاين اللي عنده باقي عنده هاد المرض، باقي عنده باقي في هاد السطاج، كاين اللي ما، ولكن الا كان هو كاع مثلا ما خداش بهاد الطريقة ديال هو مسلم وعربي، واخا يكون هو كاوري حتى هو الاخر، حنا نفرضوا كنا نقولوا كاوري، راه كاوري وانت كاوري ما خاصكش دير ليه بحال هكاك، يعني كيف ما درتي ليها راك غلط. ولكن ماشي غلط منه غنقولوا غلط في الكاوري، الغلط في داك العربي، الغلط في داك خينا واحد اثنين وقلعت صراغنا الماتش بني من لا ما عرفناش اخويا. المهم مغربي هو، بلا ما تقول لي جزائري، بلا ما تقول لي تونسي، بلا ما تقول لي مصري ولا شي لعيبة، هذاك مغربي دير في هذيك اللعبة قريب لل patron وكنعاون ال patron وانا قريب لل patron ويصوب لي الوراق ال patron. ولكن اخويا تشوهتي بداك الفيديو اخويا، راه الفيديو ما تيشرفش اي مغربي ولا اي انسان في هذه الارض هذه. الصراحة فيديو يعني انا بغينا نهضروا عليه باش بنادم اللي كان تيشوف لا عارف راسو حتى هو اللي دار شي الصون بحال هكا، راك ما درتي فيها ما يصلح اخويا، كذب عليك والله الا فيديو زعما. و déjà المغاربة في اوروبا واحد الفئة فيهم ما مشرفينش المغاربة، ودابا هذا الفيديو هذا غيزيد وهذا الفيديو راه واخا قديم ولكن ما يكونش ضارب بزاف، انا مأكد غيكون ضارب شي 3 شهور شهرين. انا صراحة انا تصادفت معاه، انا ما شفتوش قبل انا، ولكن الفيديو مأكد هذا الجديد ديال العام، ماشي زعما قبل كورونا ولا. صراحة فيديو ما صراحة فهمتيني la merde يا صاحبي، فيديو ماشي ديال لا يشرف اي انسان على الارض هذه. صراحة هو باز لي اخوتي يشوف هذا الفيديو، انا كنت في بلاصة هذاك الصبليوني غندعيه، واخا ما غنصور والو، ان غيقول لك انت اللي خليتيه يصورك، ولكن quand même بعدا غادي دير شي وتبارطاجي هذاك الفيديو بوم اخويا. المهم خوتي بلا ما نطول عليكم، هذا الفيديو عجبكم ما عجبكمش خلوا لي commentaire، like، abonner، عاونوا خوكم la chaîne تفرقع شوية، la chaîne باقا ناعسه وقالت لكم العكز الخوت، ما كاين like لا والو، شكون ناعسين معايا. يلا خوتي بلا ما نطول عليكم، تهلاو في رواحكم، peace.